سلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة يا رب. اليوم جبت لكم روتين شتوي بامتياز فيه زوج وصفات على بالي بلي غادي يعجبوكم. الوصفة الاولى هي حساء الخضر ولا soupe de légumes voilà. و ال recette الزوجة هي مملحات بالسميد، بزاف بزاف بنان ويطيبوا غير في المقله، حاجة بنينه بزاف. نتمنى تجربوهم. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم حبيبتي، نقول لك الا مازلتي ما اشتركتيش في القناة اشتركي وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنسايليش هذاك ال j'aime. Alors البنات، شوفوا الوصفة تاع حساء تاع الخضر، حاجة سهلة مهله. شوفوا هنا عندي حبه بطاطا، زوج حبات زروديه، درت زوج حبات بسباس، تنجموا ديروا غير حبه، ودرت حبه كبيرة تاع بصل، شوية معدنوس، وزوج سنات توم باش يزيدوا لي البنه في la soupe تاعي. voilà تما حساء خضر فيه presque كاع les légumes. كنت غسلتهم très très bien وقطعتهم هكا des carreaux parce que من بعد رايحين كيما نقولوا نطحنوها. voilà، وهاد la soupe غادي نديرها ب la crème fraîche. شوفوا تنجموا ديروا la crème fraîche ولا la crème cuisson كيما هادي اللي عندي، ولا تنجموا ديروا بالفخوماج، هذاك ال fromage carré تطحنوه معاها. وعندي هنا la margarine باش تزيد لي le goût parce que ما غادي ندير فيها ni لحم ni دجاج. voilà هذه هي. هنايا في الطاجين ولا في قدره كيما تبغي نتيا، ديري الزيت مع la margarine تاعك، ديري شوية بزيادة، وديري هادوك الخضر تاوعك كاع ضربه واحدة، c'est-à-dire بارد في بارد باش تقليهم كاع كيف كيف. هنا انا ما درت ni tomate concentrée ni طوماطيش تاع الحبة، بغيتها هكا يجي فيها اللون الاخضر هكا حساء صحي. voilà انا هكا بغيت نديرها، sinon اللي تبغي تزيد la tomate تزيد كيما تبغي. Alors البنات، شوفوا هنا درت les épices. شوفوا شا درت: ملح، حرور اللي هو فلفل اسود، سكنجبير، شوية قرفه، اللي تبغي تستغني على القرفه تستغني عليها، ودرت لها شوية كركم على جال la couleur. شوفوا ما غادي ندير فيها ni la tomate هذيك تاع الحبة ni concentré de tomate تاع القابسه هذيك، غادي نخليها هكا باش تجي صحية. شوفوا هادو غادي نقليهم ومن بعد نمرقهم، دوك تشوفوا معايا. voilà البنات، شوفوا راهي تتقلى، قلت لكم كاع درناهم à la fois، ونديروا les épices ونقلوها بشوية بشوية. شوفوا غادي نخليها تتقلى واحد 10 minutes، من بعد نزيد لها المعدنوس ونمرقها ونخليها طيب. شوفوا البنات هنا تقلات غاية، نزيدوا لها هذا المعدنوس. ما تخافوش، المعدنوس مليح، قد ما تكثروا قد ما غاية هكا. وكيما قلت لكم قلوها très très bien باش تجي بنينه، parce que ما راه فيها ni لحم ni والو. واصلا généralement la soupe تاع الخضر ما نبغيهاش باللحم بزاف. شوفوا هنا نمرق بالماء حامية ما سخون، نمرق هادوك، نزيد انا نعمر الطاجين، نخليها نزيد هنا غادي نزيد عليها الماء، نعمر الطاجين، نخليها تغلي الغليه الاولى، ومن بعد نقص لها هكا، نقص لها باش تطيب في غردها، تقعد واحد 40 دقيقة ومن بعد نطحنوها. voilà البنات، la soupe تاعنا راهي غلات، هنا نقص لها ونغطيها ونخليها هكا شوية تاع l'espace هكا ونخليها طيب. قلت لكم 40 minutes حتى ل 45 minutes، 40 دقيقة حتى ل 45 دقيقة ونطحنوها. هنا البنات شوفوا la soupe تاعي طابت déjà، هذاك الماء نقص، les légumes كاع طابو، الخضرة طابت très très bien. غادي نطحنها في ال blender. قلت لكم انا نبغي نطحن في ال blender، نحسه باللي يطحن غاية les soupes يولو هكا رطبين. voilà تنجمي ديري بال bras mixeur هذاك عادي. شوفوا هنايا كيفاش ولات جاية هكا عاقده ورطبه وواحد الريحة ما تامنوش، وتجي حلوة parce que درنا فيها البسباس. هنا في هذه المرحلة غادي انا نزيد la crème fraîche هاكا، نزيد quantité صغيرة. اللي ما عندهاش crème fraîche تنجم دير فخوماج، اي نوع تاع جبن، هذاك مثلثات ولا هذيك القطعة هذيك الكبيرة، ايا تطحنيها مع la soupe bien sûr. Voilà، هذه هي. شوفوا la soupe جات بنينه بزاف. قلت لكم انا في الشتاء نبغي نقوي من les soupes، هكا نحسهم صحيين وهكا يدفوا الجسم تاعنا. Voilà، déjà كل خطره شراني ندير، درت معكم la soupe تاع lentilles هذاك روج ولا lentilles corail، العدس الاحمر، واليوم درت معاكم هذه تاع الخضر مشكله. Voilà، شوفوا هنايا راني نحط معاكم le bol كيفاش جات شابه. و bien sûr ما تنساوش العصره تاع الليم، كي نقولوا soupe ولا toujours ترافقها هذيك العصره تاع الليم. ودروك البنات ارواحوا نديروا مع بعض واحد المملحات بزاف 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 بنان، على بالي بلي غادي يعجبوكم وساهلين وينداروا في المقله، surtout الناس اللي ما عندهاش الفرن ولا راه عندها problème في ال four تاعها. وتاني ينداروا بالسميد ماشي بالفارينه. شوفوا هنا شا عندي، عندي زوج كيسان كبار تاع السميد. السميد يكون متوسط رايح للرقيق شوية، ما يكونش هذاك الخشين. عندي مغرف صغيرة ملح، مغرف صغيرة سكر، مع نص مغرف صغيرة تاع خميره الخبز levure boulangère، و sachet de levure chimique، كيس خميره الحلويات، ياك. هذه بالنسبة la pâte. مع عندي ربع كاس زيت وعندي زيتون مقطع، انا درت هذا الاخضر، تنجموا ديروا اي نوع زيتون تبغوه، سواء هذاك الاسود ولا ال violet. شوية معدنوس تاني راني مقطعتها رقيق، نص حبه فلفله راني مقطعتها vraiment رقيقه بزاف parce que هنا راهي خضرة ماهيش طايبه، علبة تاع تونه، une boîte de thon، وجبن مبشور. شوفوا الجبن ال fromage râpé تنجموا ديروا كيما تبغوا نتوما، النوع اللي تبغوه. شوالا انا درت ال cheddar. Voilà، هنا في un récipient ولا une terrine ولا اناء نديرو كاع المكونات هذوك الجافه مع بعض، ومن بعد نزيدو الزيت. Voilà، نبسو هذاك السميد في الزيت، ندخلوه très très bien، ونزيدو باقي المكونات. Voilà، نزيدو هذيك الفلفله المقطعه، الزيتون المقطع، ال thon، المعدنوس، هادو كاع نزيدوهم مع السميد، نخلطوهم ونلمو بالماء. هنايا شوفي، ما ديري ni يدك ni والو، ما ماشي نعجنوها، غير ب la cuillère نخدمو هاد المملحات. تسمى حاجة ساهله خفيف ظريف، وانتي درتي مملحات بزاف بنان. قلت لكم سيوهم على ضمانتي البنات، على بالي بلي غادي يعجبوكم. وكلمسه اضافية انا زدت لهم شوية تاع زعتره، voilà، باش هكا يزيدوا لي في le goût. Voilà، زدت هذيك الزعتره ولميت بالماء. هنايا دات لي كاس وربع تاع ماء. شوفوا العجينة ما تجيش ملمومه كيما من نديرو الفطير ولا هذاك رخسيس ولا non، هنايا تجي شوية طالقه روحها، هكا تحسوا باللي راهي جارية شوية معاكم. شوفوا راني نزيد الماء تدريجيا، دات لي قلت لكم كاس وربع، بنفس الكاس اللي تعبروا به السميد. تجي طالقه روحها la pâte، تخلوها de côté هكا واحد 5 minutes حتى ل 10 minutes، تلقاو déjà هذاك السميد شرب معاكم كاع هذاك الماء. Voilà، هذه هي l'astuce. يجو قلت لكم بزاف بنان البنات، سيوهم على ضمانتي، على بالي بلي غادي يعجبوكم، و surtout ما يدوش الوقت، ما يدوش كاع الوقت، vite fait تلقاي روحك درتيهم. انا رافقتهم مع هذيك la soupe aux légumes. Voilà، هنايا شوفوا خليتها ت reposer واحد 5 minutes ومن بعد رحت نشكلها. Voilà، شوفوا هنا كي تشكلوها في le plan de travail ديروا السميد. انا هنا درت هذا اللي جاي بالسيليكون، هذا اللي نخدم عليه، ولا تنجموا ديروا sachet ولا papier cuisson كيما تبغوا نتوما. تفرشوا شوية سميد وتزيدوا هذيك العجينه. علاش؟ باش ما تغبنكمش كي تجوا تطبعوها. انا هنا باش يجيني الشكل تاعها بزاف شباب طبعتها بهذاك l'emporte-pièce هذاك المدور، sinon تنجموا تكوروها بيديكم كريات كيما من نخدموا المعقوده وتابلاطوها بيديكم وطيبوها. شوفوا هنا قلت لكم درت السميد من تحت، فرشتها هكا، ابلاتيتها شوية وزدت السميد من الفوق. هنا ما تجي خشينه خشينه، ما تجي رقيقه رقيقه، تجي moyenne. دوك نوري لكم كيفاش تجي. هنا راني نقلع فيها هكا بالدائره بهذيك ال raclette، قلت لكم تساعدني بزاف في الخدمه، ونروح نديرها في la crêpière، مقلاة ولا طاجين ولا الحاجة اللي تساعدكم نتوما. Alors كي طيبوها ديروها على نار متوسطه باش يدخل لها الطياب الداخل وتحمر بعقلها. شوفوا هنايا كيفاش تحمرت معايا، راني نقلب فيها من الجهة الزوجة حتى نكملوا كامل الكميه. هذيك la couleur جات بزاف شابه. و même هكا كي تكونوا طيبوها خطره خطره تضغطوا عليها بهذيك ال raclette ولا باش الشكل تاعها يولي شباب، c'est-à-dire تقدر la forme نتاعها. Voilà، هنا راني نطيب فيها، جات bien dorée ومن الداخل هكا جات طرية ومقرمشه من برا، و le goût تاعها قلت لكم جا شباب بزاف. Voilà، هنايا شوفوا كي قدمتها. شوفوا، موالفه ندير معاها ال yaourt nature، هكا نديره نغمسها به، voilà، comme une sauce هكا مرافقه. بصح هاد الخطرة كي درت معاها la soupe aux légumes، c'est bon، رافقتها غير ب la soupe aux légumes. هادو هما الاطباق نتاوعنا تاع اليوم حبيباتي، نتمنى منكم تجربوهم، على بالي بلي غادي يعجبوكم، و surtout هاد المملحات تاع السميد، même تنجمو تمدوها لولادكم يدوها معاهم لل goûter، حاجة صحية ومغذيه في نفس الوقت. Voilà حبيبتي، اي حاجة ولا اي استفسار خليه لي في التعليقات نجاوبك، ونقول لكم bye bye، à la prochaine.